ورسوله الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس إن لكم معالما وإن لكم نهاية فانتهوا إلى نهايتكم، فإن العبد المؤمن بين مخافتين من أجل قد مضى لا يدري ما الله قادم به، فليتزود العبد من نفسه لنفسه ومن حياته لموته ومن شبابه لكبره ومن دنياه لآخرته، فإن الدنيا خلقت لكم وإنكم خلقتم للآخرة، ووالذي نفسي بيده ما بعد الموت من مستحضر ولا بعد الدنيا دار إلا الجنة والنار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أقول قولي هذا أستغفر